في واحدة من المدارس بتبكي بنت وبتسأل نفسها ليه شكلها قبيح كده، وكمان علاماتها سيئة وما عندهاش أي أصدقاء، بس الحاجة الوحيدة اللي بتحبها هي القصص المصورة الرعب. بتكتشف إن مجموعة من البنات عملوا فيها كده ولقبوها في المدرسة بالفطيرة بسبب إن هم بيخلوها تروح تجيب لهم الفطاير. وقعتها واحدة من البنات علشان تضحك عليها، والجميع فضلوا يتنمروا عليها ويصوروها كمان. فظهر لها ولد ساعدها بيشتغل في المدرسة، من ساعتها وهي أعجبت بيه، راحت له اديت له تذكرتين لحفلة علشان يحضر معاها. لما عرفت حبيبته مسكت بطلتنا واتنمرت عليها وعلى شكلها، وإن حبيبها كان لطيف معاها بس علشان يكبر بخاطرها مش أكتر ولا أقل. وقالت لها أنا هعرفك إزاي تتمكيجي، وراحت مشخبطلها على كل وشها ومنزلة صورها على منتدى المدرسة. راحت لها جيونج واتخانقت معاها على تنزيل صورها، وقالت لها تمسحها دلوقتي حالا. ما درتش بنفسها إلا وهي ضربة البنت المتنمرة واتكسر موبايلها. فقررت الأخصائية الاجتماعية إنها تعرض على جيونج إنها تروح تنتقل لمدرسة اسمها مدرسة الفنون لأنها شاطرة جدا في الرسم. فضلت جيونج تبكي وحست إن ملهاش أي لازمة، لكن فجأة بيظهر لها فيديو لواحدة معروفة إزاي تتكلم وإزاي تغير من شكلها للأحسن وإزاي تهتم بنفسها، وقررت تطبق جيونج كل اللي اتعلمته عليها. وانبهرت جيونج بالنتيجة وقررت تنتقل لمدرسة الفنون فعلا وتبقى شخصية جديدة. راحت جيونج لمدرسة الفنون، وأول يوم انبهر بها جميع الطلاب، وتعرفت جيونج على بنتين في المدرسة وطلعوا إنهم في نفس الصف بتاعها. وكل أخبار وصور جيونج تداولوها على منتدى المدرسة بتاعة الفنون على إنها أجمل بنت في المدرسة. والحقيقة إن جيونج فضلت مقضية كل استراحة الشتاء بتتدرب على وضع الأدوات التجميلية على وشها، وبقت جيونج في فترة قليلة أشهر بنت في المدرسة، والكل بقى معجب بيها وبقت بتتصور مع صديقاتها الجداد بشكل طبيعي. لكنها بقى عندها عقدة من اسم فطيرة. أول ما قالوا إن هم هياكلوا فطاير افتكرت كل اللي كان بيحصل لها، وزاد خوفها جدا إنهم يشوفوها على حقيقتها وإنها كده بتخدع الكل بشكلها الجديد ده. لكنها ما قدرتش تتكلم وتصرفت بشكل طبيعي جدا. في واحدة من المطاعم اللي في المدينة بيتفرج ولدين من مدرسة الفنون على صورة جيونج اللي انتشرت جدا على المنتدى، وبيوروها لسجون صديقهم اللي كان معاهم، لكنه عمل فيها مش مهتم أصلا، لكنه في الحقيقة كان بيشوف صورتها هو كمان على موبايله. لما بترجع جيونج لبيتها فضل يضايقها شوية أخوها وقال لها إنها لازم تحط المكياج على طول، وإنها لو ما راحتش جابت له الأكل اللي هو عايزه هيوري صورتها الحقيقية للمدرسة كلها. وفي طريقها جيونج علشان تجيب له الأكل قررت تدخل لمكتبة الحي وتدور على الإصدار الجديد لقصتها، وأول ما لقيته قرر واحد تاني ياخد قصتها. فانبهرت جيونج بجماله جدا، فقال لها الولد أنا اللي شفت القصة الأول يبقى أنا اللي هاخدها. فوقفته جيونج وقالت له أنا قرأت الأجزاء السابقة 100 مرة وأنا منتظرة الإصدار ده. فقال لها أنا برضو من معجبينه. فقالت له جيونج طب قولي صفحة 34 بتقول إيه، لو جاوبت يبقى تاخد الكتاب. فجاوب الولد بسرعة، فاتفاجأت جيونج جدا وبدأوا يسألوا بعض وكل واحد فيهم يجاوب، لحد ما في الآخر جيونج ما قدرتش تجاوب على سؤال وخد الولد الإصدار ومشى. واتضايقت جيونج جدا. تاني يوم بتروح جيونج للمدرسة وسط إعجاب الجميع بيها كالعادة، فجأة بتلاقي نفس الولد الجميل الرزل بتاع المكتبة، وبسرعة بتداري جيونج وشها منه. فقالوا لها صديقاتها إنه هو اسمه سوهو، ولد متكبر جدا وهو في قسم التمثيل، ده غير إنه ما بيتكلمش مع أي حد وملوش أي أصدقاء، بس هو وسيم جدا. فضل كل اللي شاغل بال جيونج إنه يكون عرفها. راحت لها صديقتها وقالت لها إنها مرشحة تبقى ملكة جمال المدرسة، ودي عبارة عن انتخابات، ولو فازت بالمسابقة كل خطوة ليها لازم تصورها وهتبقى مشهورة جدا. خافت جيونج جدا لأن بالطريقة دي هيتم كشف الماضي بتاعها وشكلها الحقيقي كمان. كملت صاحبتها إنها لو فازت هتتعاقد معاها وكالة مشهورة جدا، وقالت لها صاحبتها أخيرا القسم بتاعنا هيتم ترشح منه واحدة بعد ما كان الجميع متجاهله. وقالوا لها إن بنت اسمها سوجين هي اللي فايزة بقالها سنتين ورا بعض. شافت جيونج صورها وإزاي بنت زي دي تبقى في ثانوي، ده غير إن عندها متابعين كتير قوي. فقالت لهم جيونج إنها مش مهتمة وعايزة تركز على دراستها، وشاورت على منافسة الأداء. ففرحت بيها صديقتها وقالت لها إنها تنضم مع صديقها المجموعة دراسية، وقالت لها إنها تنضم معاهم ويا ريت تيجي معانا. فوافقت جيونج تروح معاها. وبعد ما بترجع جيونج لبيتها وبتقرأ قصتها المفضلة قررت تروح للمكتبة مرة تانية، لكنها بتلاقي نفس الولد بياخد المجلد اللي هي عايزاه مرة تانية، لكنها المرة دي خافت يكتشف شخصيتها وراحت هربت منه بسرعة. وفجأة بتقع منها السماعة بتاعتها فأخدها سوهو من على الأرض، وجيونج زعلانة جدا إنها بسبب سوهو مش عارفة تروح للمكتبة بحرية، لكنها فجأة بتكتشف إنه رايح معاهم المجموعة الدراسية الخارجية. خافت جيونج لما قال لها أنت برضو، وسألها هو أنا شفتك في حتة قبل كده بره المدرسة. فخافت جيونج وحاولت تتهرب من الموقف. لما سألتها صديقتها هو انتوا تعرفوا بعض، فقالت لها جيونج لا أبدا، ده أول لقاء بينا،
بعد ما خلصوا المجموعة الدراسية قررت جيونج تمشي بسرعة وقعدت تستنى الباص وهي بتفكر في كل اللي حصل لها. ولما قررت تسمع حاجة اكتشفت إن واحدة من سماعاتها ضاعت. شغلت اللي حابة تسمعه وفجأة بيوصل سوهو قدامها والسماعات في ودانه فيها موسيقى، فقال لها على نوع الموسيقى فاتخضت جيونج. هو عارف ازاي؟ فقال لها السماعات دي بتاعتك صح، انت نفس البنت اللي في المكتبة. فسرحت جيونج في كل اللي حصل معاها في المكتبة ما بينها وما بين سوهو، واتفاجئت انه بيقول لها انها شبه البنت اللي في المكتبة وبيديلها السماعة. فقالت له لا دي بتتباع في كل مكان. فقال لها دي متصممة على حسب الطلب. فقالت له انا بقول لك لا يعني لا. خد منها السماعات بتاعتها التانية وقال لها الاتنين فيهم نفس الموسيقى، انت ما بتعرفيش تمثلي على فكرة خالص. فقالت له بطل كلام فارغ، ازاي البنت اللي في المكتبة دي تبقى شبهي؟ يستحيل طبعا. فقال لها يعني انت عارفة انا بتكلم على مين؟ فصوتت جيونج من غبائها وطلعت تجري على الباص. لما بترجع جيونج لغرفتها بتبقى متضايقة جدا وفضلت تفكر لو انكشفت حقيقتها هتعمل ايه، وان الجميع هيفضلوا يتنمروا عليها وكل اصدقائها هيزعلوا منها. فقررت جيونج تتقابل مع سوهو وتساومه، وفضلت تتوسله انه ما يقولش لاي حد على اللي اكتشفه عن سر وجهها الحقيقي، وان لو حد اكتشفه مش هتروح المدرسة دي تاني ابدا، وان حياتها كلها متوقفة على ده، وانها هتعمل له اي حاجة بس يوافق ما يفضحش سرها. فقال لها انه موافق بس بشرط اي حاجة يطلبها منها تجيبها له. وبالفعل بتفضل تجري وتروح تجيب له اللي هو عايزه بسرعة زي الكتب او ان هو يبعت لها اي حاجة وهي تجيبها سواء كان داخل المدرسة او خارجها. فبتجري تجيبها له على طول. وفي مرة قال لها انا عايز عصير، فجرت جابت له عصير تفاح. ضايقها وقال لها لا انا كنت عايز عصير تاني. فاتضايقت وراحت جابت له اللي هو طلبه، وطبعا سابته ومشت. فرجع لها العصير التفاح وقال لها اشربي انتي. وطبعا الكل بيحسبوا انهم بيتقابلوا معجبين ببعض. فقالت جيونج يا ريتهم عارفين البهدله اللي بيبهدلها لي، حتى ان صديقاتها سالوها هو في حاجه ما بينك وما بين سوهو؟ فقالت لهم وهي متضايقه مفيش اي حاجه بيني وبين المزعج ده. فقالوا صديقتها ان سوهو كان ايدول مشهور وكان محبوب جدا لحد ما سافر لخارج البلاد ورجع بشخصيته مختلفه تماما وما بقاش يحب التعامل مع اي حد. بدات تفكر جيونج في تصرفاته، واثناء ما خرجت بعد انتهاء اليوم الدراسي بعت لها سوهو انه عايزها ضروري. فرجعت له المدرسه فقال لها انه عايز يعمل تجربه اداء وهي تصوره. وفجاه قال سوهو كلمه بحبك، وكمل وقال لها ليه بتهتمي براي الاخرين ولازم تسعدي نفسك، وحتى لو كنت مخلوق فضائي فانا مش مهتم ابدا، انا بحبك بس. فاتفاجئت جيونج جدا بكلامه واعجبت بكل كلمه قالها، وقالت انه لطيف جدا شخصيته ورا الكاميرا. وقال لها هل سجلتي كل كلامي؟ واتحجج ان مزاجه اتعكر ومش هيكمل، واخدها معاه لمكان خارج المدرسه. ولما قالت له جيونج انه لازم يروح السينما مع اصدقائه مش معاها هي، قال لها انه ما عندوش اي اصدقاء. فاقترحت له جيونج اسم فيلم رعب لانهم بيحبوا نفس القصص. فوافق على رايها، وهم داخلين الفيلم بتشوفهم بنته بتتضايق جدا. لما بترجع جيونج لبيتها بتفرح باليوم جدا وبتفضل تحلل في تصرفات سوهو معاها وانه مش سيء قوي زي ما كانت فاكره، ده غير انه كاتم اسرارها. دخل عليها اخوها وقال لها روحي اشتري لي اكل. فقالت له لو ما روحتش يعني هتعمل ايه؟ فقال لها انت حره، هنزل وشك الجميل ده على منتدى المدرسه. فراحت جيونج تجيب له الاكل وهي طالعه بتلاقي نفس البنت اللي اتنمرت عليها وقعت الاكل جيونج من ايديها. فقربت لها البنت وداست على طعامها وقالت لها انت روحتي مدرسه ايه يا فطيره؟ فخرجت جيونج وهي متضايقه وفضلوا يضحكوا عليها البنتين. وطلعت تجري جيونج، وافتكرت جيونج لما تعرضت للتنمر في المدرسه والبنت رسمت لها على وشها. سابت ساعتها جيونج المدرسه وراحت لاقرب سور كوبري وفضلت تصرخ ليه وتقول لنفسها ليه بيحصل معايا كده. ساعتها سمعها ولد كان مفكر انها عايزه تنط، فقال لها انا عايز اقعد لوحدي هنا في هدوء. ولما جدلته ان المكان ده مش ملكه وحتى هو بيمنعها تعمل اللي هي حباه لانها قبيحه، فقال لها بس هو بيحب ان هو يقعد هنا. فقرب عليها وكانت هتقع فشدها وقال لها لو عايزه تنطي ما تنطيش هنا ويلا امشي من هنا. فسابته وطلعت تجري. بعدها نكمل اللي حصل. فضلت جيونج تعيط بسبب كلام البنتين ليها وكلام كل شخص قابلته، حتى كلام سوهو وكلام البنت اللي ضايقها. وفضلت تبص لنفسها وقالت انها كانت بتظن ان اي حد بيعاملها بلطف علشان هي اللي مثيره للشفقه. اتصل بيها سوهو فردت عليه جيونج وهي زعلانه وقالت له كده كفايه لحد كده، انت بتستغلني طول اليوم، مفيش فرق بينك وما بين كانوا اللي بيستغلوني في المدرسه القديمه، وعمرك ما هتفهم معنى ان حد بيتنمر
يتنمر عليك ويقول عليك قبيح. وقفلت الخط جيونج في وشه، لكنه في الحقيقة متصل بيها علشان يقول لها على الإصدار الجديد. وبتكتشف جيونج إنها مش لاقية محفظتها وأكيد ضاعت في المطعم، فبيلاقيها ولد من أصدقائها اللي في المدرسة خدها من إيده سوجون وقال له اديها للموظف هو يتصرف. دخلت جيونج وقالت لهم إنها محفظتها، فقالوا لها احنا هنتأكد من الهوية اللي جواها. فخافت جيونج جدا يعرفوا إنها في مدرستهم لأن صورتها كطالبة فيها. فقالت لسوجون وهي بتحاول تاخد محفظتها صدقني دي بتاعتي، وخدتها وطلعت تجري. تاني يوم في المدرسة بتقول صديقات جيونج ليها إنها حصلت على أكبر نسبة إعجاب على تطبيق المنتدى للمدرسة بين كل المتنافسات. فقالت لهم إنها بتفكر ما تشتركش في المسابقة أصلا، فقالوا لها ما تقلقيش إحنا هنساعدك. فجأة لما بيوصلوا بيلاقوا إن جميع الطلبة بيتكلموا على سوهو وسوجون إنهم قابلوا بعض ومترقبين يا ترى هيحصل إيه ما بينهم، يا ترى هتقوم ما بينهم خناقة. فقال سوجون لسوهو سمعت إنك التحقت بالمدرسة هنا. فقال له سوهو يا ريت تتجنبني وما تعصبنيش. اتعصب سوجون وقال له يعني هتعمل إيه لو ما تجنبتكش أيها القاتل. غضب سوهو من الكلمة دي وشده من هدومه. جيونج مستغربة هو في إيه بالظبط، واكتشفت جيونج إنه نفس الشخص اللي قابلته في المطعم. فقالت يا نهار أبيض، ده كده 2 في المدرسة عرفوا حقيقتي وشافوني من غير مكياج برا المدرسة.